السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ الحمد لله. المهم نوريكم هذا الباب ديال الليزر. هذا دابا الباب ديال الماء. كاين الاغلبية اللي كيخدموا ديك الشبكة ديال الوسط بحال ما هكا، هذاك الديكور خير من هذا الليزر. تبارك الله طالع مخير. ان شاء الله ندير ركبوا المولى، الله يسخر. هذا ما كان الاخوان. المهم توصلوا الماء ان شاء الله ونكملوا لكم التصوير ديالو ان شاء الله. المهم الاخوان، دابا غادي ان شاء الله نمشيو نركبوا هذا الباب ديال الماء. هذا الباب هذا كيكون في الماكن ديال الماء، راه الاغلبية كيعرفهم، كيكون في الماكن ديال الماء، هو اللي كيحافظ على الماكن ديال الماء. المهم ان شاء الله غنمشيو نركبوه وشوفوا النتيجة الاخرى وقولوا لنا شنو كاين. اما احسن هذا الباب ديال الليزر ولا دوك البيبان اللي كيركبوا راه معروفين فيهم واحد التشبيك في الوسط. هاد الخير ركبناه دروك، اللهم يسر، الله يسخر. عندي دابا سودينا سودا مع الحيط. دابا نركبو ليه التيفات ديالو راه هما. الله يسخر. وهاد الخير هادي ساليناه، اللهم يسر، الله يسخر، الله يسخر لمولاه. كما شفت هاد الخير هذا راه ساليناه، الله يسخر لمولاه. وهذا ما كان الاخوان. المهم الى عجبكم الفيديو اشتركوا معنا في القناة باش تكون ان شاء الله القناة وان شاء الله نزيدو نطوروا في المحتوى. وهذا ما كان الاخوان، واللي ما اشتركش يشترك في القناة وديروا j'aime و like. هذا ما كان الاخوان.